وخاصكم تعرفوا بلي كلمة وحده تقدر تبدل ال moral ديال شي واحد. عرفتوا البنات، طلعت لل bus normal، لابسه jogging، ناري كلب هذا، يلا بغيت نصور فيديو عاد بغا يدير en marche. المهم لابسه normal، زعما غادا نتقدى وكذا وصافي. واحد البنات كانوا كيشوفوا فيا، قلت شوف تابع يا ربي السلامه، حتى بغيت ندوز انا عاد هو بان لي garé. Bref، قلت لكم البنات، وطلعت شي بنات كيشوفوا فيا، قلت يا ربي السلامه، صافي. وشوية كدير ليا، قلت لي t'es trop belle، وبنيتات صغار، وال compliment مع البنيتات صغار c'est que t'es vraiment belle. البنات صغار ما كيكذبوش. شوية قلت لها شكرا، vous êtes trop mignonne، قلت لهم merci، vous êtes trop mignonnes et tout. دورت وجهي لي، بان لي بنات صغار عاوتاني لهي كيشوفوا كيشوفوا، قلت غريب هذا الامر. ويدي ليا، حيدت ال casque، قلت لي t'es trop belle، قلت لها merci، toi aussi t'es trop mignonne. عرفتو بنات، حشمت ما كرهتش الارض تشق وندخل وسطها. باش ما كتكونش موالف ديما، enfin si، الله يخليكم ليا، ديما كتعنبوا عليا، ولكن زعما هنايا في فرنسا مش بحال في المغرب، تقدر دوزي مع امك وتقول لك شي خال شي صاحبه ماماك تبارك الله العزبة غزاله. هنا ما كاين لا عزبه غزاله لا عزبه ما غزالاش، ما فهمتوا؟ Donc فاش كتوقع لك surtout في البوس، وهنا بنادم ما كيهضرش بزاف وكذا، ça fait tellement plaisir ولا sont trop mignonnes. ومن هذا الفيديو هذا بغيت غير نقول لكم راه تقدروا تبدلوا النهار ديال شي واحد غير بكلمه زوينه. En vrai de vrai، si تشوفي شي بنت هكا غزاله قوليها ليها، n'hésite pas. البنات بيناتهم والدراري بيناتهم، ماشي نوض الدري نوض عند البنت. هذه ديما نتوما دايرينها forfait بلا ما نطلبوها لكم. ايوا اختي، انا غادا نتقدى، راكم حصلتوني دابا بلا ما نهضر. Retour de courses qui vous attend. يلا bisous.